هاتك الكسرة، سيب عليك اللوحة. هو يدي شو مدخلها في الانتخابات؟ هاتك الكسرة خليني تحس. فهمني فسر. كانوش الكلهم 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 متجمعون الكل هك كبس واحد. كيلو كركوبه واحدة في بيني بيهم. ايوه كيلو اختي كركوبه لا يوحيك ولا يروح. اقبضش عليهم المحكمة. وين المحكمة؟ هاي المحكمة، هاي المحكمة، هاي المحكمة. تو هذيك محكمة؟ يمكن استقلال القضاء شربت شي شوية. هاي حكمة ايش علينا؟ حكمة لو فرضنا حكمت عليهم. حكمت عليهم المحكمة. حكمت ايه؟ اي مشيو كلهم فراير. هاكم مش فريرة مذرور كل زق في شيء. شوف ايه رد بالك رد بالك، الدنيا كل جرة لا تمشي تصدق في الجهة كان تصدق انت ما عريضة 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 عريضة. ممكن تصدقني توا غادي تمشي تتفصص طروف طروف تمشي كل قايمة في شيء. ليه؟ اختي كان انت منخرط من المنخرطين يطلع مندس. ها؟ ايه ميلا اختي ما انا نجيبوه هكا ولا ليه؟ نقلبوه على راسه اختي، ها؟ ونحشوا له العضوية. ها هكا ولا ليه؟ وناخذوا من عنده الصحيح. لا يا بنتي يزي يزي يا بنتي تهرب يا جماعة، عنده ما يلبس. مازالوا فيه البقع، مازال البقع على قلبه وقت. ها؟ تفاصيل فصايص حتى نحن مش ياكم هما. يزي يزي ما قلت لك قبيلة كيتا جافيل هكا عشان المنصر يزي فيه البركة. زعما يزيها يزي يزي يزينا وخيتي احضر عندك المندسي وقوة السد الى الوراء وازلام النظام البايت وكسر الجناني قد ما تفرض شوية. خبروش عليك الوطنية جربت الكل ان شاء الله لا تزيدت وشديتيش نهارتها الضوء مقصوص على الوطنية. نحن شو كيف لأن ما ندخل كان بالكديد. الله يرحمه. والله خبروا عليه في الوطنية، خبروا على كانك محبوب السعد اللي هرب خبروا عليه، اما هيك ما خبروش يعني في بالك بيه. بديت مزفطره ايامك تقرب، انت ملي دخلت مغزل عليك. شكون اللي هرب؟ ما نعرفش اللي هرب. شقتم بكتم.